تخيل بيتك بين الطبيعة والفخامة في واحدة من أرقى الوجهات في أبو ظبي، في هيلز في مدينة مصدر، قلب أبو ظبي الأخضر الجديد. من المطور طرف ذراع التطوير العقاري لياس القابضات، مجمع مكون من غرفتين وثلاث غرف تاون هاوسز وفيلا الفاخرة 4 إلى 6 غرف وسط الحدائق والمساحات الخضراء، على بعد دقائق من مطار أبو ظبي، جزيرة ياس ومدينة خليفة. الأسعار بتبدأ من 3.1 مليون بخطة دفع 40-60 ودفعة أولى بس 5%. مدينة مصدر وجهة استثمارية واعدة، سجل اهتمامك وكون أول مين يحجز.